السلام عليكم الاخوان ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المشكل اللي واقع لنا دابا، ملي كنعدي شي قهوة كنقول لهم la mousse مزيونه، واحد كيبقى يعلق واخا كتعجبو القهوة la mousse كيقول لك ماشي مزيانه. يعني صعيب باش تقنع شي واحد اخر، يعني كيف ما كانت الفكرة ديالك انت واش صحيحه ولا غلطه، يعني ما تقنع شي واحد اخر. ضروري باش يعلق عليك واحد يقول لك والو ماشي هيداك، واحد يقول لك ماشي هيداك. السوشيال ميديا هي هادي، عادي جدا. يعني كيعجبنا نهضروا نعلقوا على شي حاجه، وشحال من واحد كيقول لي كنتعصب ملي كنجاوب في الكومنتيرات. والله ما كنتعصب، عادي كنهضروا الدم ديالي بارد. رغم ان الناس اللي خدامين في القهاوي، barmanes ولا camareros، كيكون الدم ديالهم بارد. باش تخدم في القهوة خصو يكون الدم ديالك بارد. عليها كنحاول ما كنقنعش بنادم. انا شحال واحد عاد نقولوا انت السكرة هادية شمن لون فيها، شمن لون في هاد السكر اخي محمد؟ هذا. ها انت محمد سولنا شنو اللون في السكر، قال لك خضراء، هي اللون ديالها ابيض كما كتشوف. وهذا الشيء اللي وقع حنا في السوشيال ميديا الاخوان، وتحياتي لكم، طلع ديال الخير.